السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. غير المشكل ديال السعال كاين اشياء اخرى اقوى من الصفرجل، بحال مثلا زيت الزيتون، يهدئ من نعم زيت الزيتون والثوم والبصل الاحمر، وهذه الاشياء هذه تطحن. يعني كنا تكلمنا عليها، كنظن وسكينجبير. نعم تكلمنا على البصل تطحن وتضاف اليها هذه الزنجبيل ولا بلاش، ويضاف لها زيت الزيتون كذلك وتشرب. هذه تحد من السعال والكحه، هذه اللي كنسميوها، وبخصوص في فصل البرد، لان الناس هذو اللي كيكحبوا في فصل البرد كيولي عندهم مشكل كبير، لان هذوك هذه الرئه ملي كيوصلها هذيك يعني الهواء بارد كيكون عنده واحد المشكل داخل، لان التمدد ديال الرئه هي هذيك الكحبه منين جايه، هذيك التمدد كيوقع بواحد السرعه، هذوك كيرجعوا كونتراكسيون، وكتوقع هذيك هذا الكحه. هذا هو المشكل مزعجه. هذا الصفرجل وخضار اخرى وفواكه اخرى، لان ما يمكنش الانسان يعيش على الصفرجل وحده، وخاصو يدخل في النظام الغذائي. الصفرجل اذا دخل في النظام النباتي، الى الناس بغاو يغسلوا الجسم ديالهم، خصوص دابا بفصل الصيف مشى وكانوا كالوا اللحوم وكالوا دسيم والعراس والسفر وما الى ذلك، ما كانوش في ديورهم، كان واحد الستريس، يعني واحد الحاله النفسيه شويه تعبه. فالان ممكن الناس يحبسوا دسيم حيواني، لحوم واجبان وهذه، ثم ياخذوا شربة الخضر، خضر مطحونة حتى وتكون كاع طيبة، وياخذوا عصير فواكه مع الماء بحال صفرجل. الآن علاش؟ لأن كاين غير الرمان والصفرجل دابا، كاين الرمان والصفرجل. إلا الناس كتلوا من هاد الاثنين، من الرمان والصفرجل في هذا لمدة أسبوع أسبوعين وثلاثة يستافدوا منه. من بعد غادي يدخل البرتقال في شهر أكتوبر إن شاء الله، كيدخل بالمغرب، هو البلد اللي فيه البرتقال دائما، ولكن كيدخل يعني نوع الماندرين كيدخل في أكتوبر. من بعد غادي يبداو الناس ياكلوا الليمون والمسائل وعاد الأشياء اللي غادي تسخن، لأن غادي يكون فصل البرد. ولكن الآن يستافدوا الناس باش يغسلوا الجسم ديالهم من هذا العصير ديال الصفرجل يشربوه، كيغسل الجسم، وكي حتى العلاجات كيساعد، يعني الناس اللي كيتلقاو علاجات، بحال الناس اللي كيعملوا شيميوثيرابي، بحال الناس اللي كيعملوا هذه العلاجات الثقيله، ولا حتى الناس اللي عندهم ربو وكياخذوا كورتيكويدات ولا اشياء هكذا. هذا العصير ديال الصفرجل هو كيدخل في الديتوكس، كيدخل في الكلينز وكيغسل الجسم جيد. ملي كيتغسل الجسم هذيك الادويه ولا هذيك العلاجات كتعطي المفعول ديالها يعني اكثر. فكيف يعقل ان بعض الاشخاص كيتابعوا علاجات ثقيله، والاطباء كيشقاو في هذه العلاجات، كيتمحنوا الاطباء في هذه العلاجات، لا في العمليه ولا في الشيموثيرابي فعلا، وان الطبيب مكره في هذه الحالات، هو لا يحب هذه الاشياء، ولكن هذا علاج ما عندوش عليه فين، يعني لازم يمشي. فلا يعقل شخص يعمل شيموثيرابي هذه ويكون مازال ياكل اشياء سامه، هذه لا يعقل منطقيا. على الاقل باش العلاج ديالك يمشي، تطبخ في دارك، تطبخ في الطين وفي النحاس ولا في لينوكس، تطبخ بزيت الزيتون، تاخذ خضر، تاكل خضر طازجه، فواكه طازجه، وتاكل نظام نباتي، يكون عندك نظام نباتي، وتزيد عليه شويه سمك. لما لا؟ لان السمك هو فيه الاوميغا 3 كيقوي تا هو شويه، كيزيد في العلاج جيد، في كالسيوم. على الاقل الناس يحبسوا الاكل ديال الشوارع، ويحبسوا المواد الصناعيه ملي يكون عندهم واحد العلاج ثقيل مثلا هذه. ولذلك كنشوفوا على زائد خص تكون واحد المعنويات نفسيه عاليه. هذا الاخوان، نعم اكيد الاخوان الاطباء غادي يلاحظوا بعدا واحد القضيه، ان الحالات اللي تعالجت مثلا بالشيمي ولا اللي المشيمي وعطات المفعول ديالها هي حالات كتجي من الباديه، ولا الحالات اللي كتاكل في ديورها، اللي كاين العائلات اللي مثلا النساء اللي كيطبخوا في ديورهم، اللي كيطبخوا طبخ جيد، العلاج الكيماوي كيعطي نتيجه. الناس اللي كياكلوا مواد صناعيه واللي كياكلوا برا واللي الحاله النفسيه ديالهم مضطربه، اللي كيلاحظوا على ان الشيميوثيرابي هادشي اللي عطى الله، هادشي اللي كاين، ما عندهم ما يديروا الاطباء، ما عندهم ما يديروا، الشيميوثيرابي راه كاينه صافي، ما عندهم ما يدير. بعض المرات المناعه كتهبط، كتنخفض، كيدير الحصه الاولى والثانيه المناعه كتنخفض، الطبيب ما يقدرش يزيد. فالمريض هو اللي خصو يساعد الطبيب يزيد في العلاج. الا بقات المناعه مرتفعه غادي الجسم يتحمل واحد الحصص مزيانه حتى تذوب هذيك مثلا هذاك الورم السرطاني ولا شيء. فهنا جميع الاشخاص اللي عندهم اي مرض اللي كيتابعوا علاجات ثقيله، الشيميوثيرابي علاج ثقيل ماشي سهل، فخص هاد الناس هادو يلتزموا بواحد النظام طبيعي، ونظام يكون نباتي اكثر ما يكون حيواني. لماذا؟ لان الحيوان مع الاسف الشديد كاين فيه عامل الكوليسترول، ملي كيكون الكوليسترول الدسم المشبع ما كيخليش العلاج يمشي. حتى الاطفال ملي ياخذوا مثلا لونتيبيوتيك، هذا المضاد ديال الحلاقم ولا ديال شيء، خص الام تطيب للدري في الدار وتطيب له اشياء جيده، طاجين ديال السمك
ولا مثلا يعني البيض البلدي، ولا خضر جيده، فواكه جيده تطيب ليه في الولد في الدار، وتعطيه مثلا شراب ديال الزعتر، وتزيد له اشياء اخرى باش العلاج يمشي 100%. هنا هما النساء كيشوفوا على ان الاطفال ديالهم اللي كيمرضوا كياخذ الدواء، كيمشيو للحلقه واحد اسبوع ولا شنو، كيعاودوا يرجعوا. علاش؟ لان المناعه ديال الطفل منخفضه، خاص المناعه تكون مرتفعه باش هذاك العلاج يمشي في الاتجاه الصحيح. وهاد المنتوجات ديال الخريف كلها منتوجات سبحان الله تغسل الجسم. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى خلق أشياء الخريف قليلة، احنا سموه الخريف. الخريف يعني لا شيء، يعني عندها غير واحد يعني لا شيء، المدة. ما فيه حتى حاجة، كل شيء أشياء تخرف. وفيه سبحان الله هو اللي كتدخل فيه هذه الأشياء، في بطاطا الحلوة، بطاطا القصبية، في البصل، في القرعة الحمراء، وفي الصفرجل، وفي الرمان. فعلا. يعني من أقوى المكونات، هي قليلة ولكن قوية. والناس كيبغيو يبدلوا، علاش غيبدلوا؟ كل هذاك الشيء اللي كاين، ياكل البطاطا الحلوه كل نهار، شنو فيها؟ ياكل السفرجل كل نهار، حتى يخرج السفرجل غادي تدخل خضره اخرى، لان الله سبحانه وتعالى خلقها في الفتره ديالها، في الوقت ديالها، خرجها في المنطقه ديالها باش الانسان اللي كيعيش في هذا المحيط يستافد منها يعني اكثر. الدكتور ذكرت السيده فاطمه من البيضاء، لان ما رجعناش للسؤال ديالها، تحدثت عن بذور السفرجل. نعم. يعني ما فائدتها؟ لأن الناس كترميها أكيد. نعم كرموا مع الأسف الشديد. هو الله سبحانه وتعالى يقول أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم وإلينا لا ترجعون. ليس هناك أي شيء مخلوق عبث، فالله سبحانه وتعالى دقق الأشياء وكل شيء عنده بمقدار. البذور ديال التفاح، البذور ديال التفاح والسفرجل والإيجاص هي بذور نافعة اللي كنتحرجوا منه احنا في علم التغذية أن فيها المشكل ديال السيانور، مكون ديال السيانات. وهذا السيانور على شكل اثر، هو ليس مضر، هو كاين حتى في اللوز الحار، غير ما ياخذوش واحد الكميه كبيره، لان فيها لاميغدالين، فيها الفيتامين ب 17. وهذا المكون الاميغدالين حتى هو داخل في المكونات اللي كيساعدوا على تذويب، اللي كيذوب هذوك التورم السرطانيه، التورمات السرطانيه. الاميغدالين معروفه، هذه الفيتامين ب 17 اللي موجوده غير في البذور ديال الفواكه، لا توجد الا في بذور الفواكه، بما في ذلك بذور ديال المشماش، حتى اللوزه ديال المشماش. هاد البذور تكال الى جمعوها النساء يقدروا يجمعوا هاد البذور هذو يطحنوها وياكلوها، ولكن ما يتعداوش ملعقه صغيره في اليوم من هاد البذور هذه، ما يكثروش منها. علاش؟ لان فيها المشكل ديال السيانور. وعلاش وليس خطير، وليس خطير. انا لا يعني ما علي، انا انصح بتناول هذه الاشياء هذه، الزريعه ديال التفاح، البذور ديال التفاح والبذور ديال الايجاص والبذور ديال السفرجل والبذور ديال الفواكه. نعم تؤكل. هي مزعجه دكتور؟ ليست مزعجه، مرة. هي مرة. واش مثلا يمضغوها ولا مثلا لا طحنوا مثلا بحال الناس كيطحنوا التفاح. ملي كنقول لهم يطحنوا التفاح ما يحيدوش لا ما كيحيدوا ديك، لا ما خصهمش يزولوا، يطحنوا كل شيء وعاد يصفيو، يطحنوا كل شيء ويصفيو باش لا بقات شي حاجه ما طحنتش يحيدوها بهذيك المصفات، يعني بهذا يديروا باسوار ولا حاجه هكا يصفيو باش يحيدوا هذيك الاشياء الكبيره. والهنديه ملي كتطحن تعطي فائده اكثر. لماذا؟ لان هذيك البذور ديالها كتطحن وكتعطي الزيوت الداخليه ديالها اللي هي اللي كتصلح الامعاء، الخلايا ديال الامعاء. فالناس هذه السنه هذه لاحظوا على ان العصير ديال الهنديه كان هائل، وان انا جربته شخصيا صام رمضان، وان كان شيء هائل. فنتمناو من الناس يصدقونا انا ما غادي يزيدوا لي ولا ينقصوا لي، ولكن بغيتهم يصدقوني غير باش يستافدوا هما. لا انا جربته شخصيا، لان قلت لي نزلوا مع البرتقال. نحن نتكلم عن علم، نحن لا نقول سمعنا ولا قرأنا ولا نحن نتكلم عن علم، وهذا العلم علمنا علم البحث الميداني. نحن نبحث في الميدان، ونحن يعني نحلل المواد الغذائية ونعمل تحاليل ميكروبيولوجية وجرثومية وبيوكيمائية وكيماوية على الأغذية، وكل الأغذية الحمد لله أن يعني التحليل ديالها داز على يدينا، يعني لا في المختبرات الأجنبية ولا حتى هنا في المغرب. كاين الأشياء اللي حللناها هنا في المغرب بحال الماء ديال الزيتون تحلل في المغرب، والحمد لله أننا نتكلم بعلم. ولذلك غص يعني في الحديث مع هذيك السيدة اللي سألت من الدار البيضاء، اللي قالت بأن كيقولوا كاتبين على واحد المربى ولا كيقولوا ولا شي حاجة، هذيك أشياء لا هي أشياء تجارية. هذاك الصانع كيكتب أشياء باش يبيع المنتوج ديالو فقط، ولكن الناس ما يخلطوش علم التغذية مع الإشارات ومع ما يقال في وأنتم هنا طبعا دكتور تصحيح المفاهيم. علم التغذية يتناول الغذاء، المحيط اللي نبت فيه اللي تكون فيه هذاك الغذاء، طرق الانتاج، تقنيه الانتاج. هذا هو علم التغذيه، ماشي علم التغذيه هو الكوليسترول. نمشي نقرا على الكوليسترول ونقول عندي علم التغذيه. تقنيات الانتاج
وكذلك طبيعة الإنتاج، التحليل الكيماوي للأغذية والتحليل الجرثومي للأغذية والتحليل الإشعاعي للتغذية، ثم كذلك يعني تجانس التغذية، ثم موسمية التغذية. يعني هذه الشيء أين نبت، والماء اللي تسقى به، والبيئة والمحيط اللي نبت فيه، والتربات، ثم الوقت اللي نبت فيه. لأن الخيار اللي كيجنيوه في شهر، الخيار اللي كيجينا في شهر أكتوبر ماشي هو الخيار اللي كيجينا في شهر 4 و5. لأن ليس يعني الخيار الله سبحانه وتعالى خلقه يخرج في فصل الربيع، ولذلك ملي كنتناولوا فصل الربيع نستفيد منه 100%. اليابانيين قاموا بتحليل كيماوي ديال هذه الخضروات على مدار السنة، ولقاو بأن هناك فرق شاسع بين الوقت اللي هذيك الخضرة كيكون الوقت ديالها وما بين الخضار اللي خرجت على الوقت ديالها. فرق شاسع. وحتى في الحليب البريطانيين أجروا بحث على الحليب ولقاو بأن الكاروتينويدات واليود وأشياء مكونات اللي كتكون في الحليب هي تختلف. الحليب ديال الربيع ماشي هو الحليب الصيف، يعني تختلف تماما، يعني ولا الزبدة ولا أشياء هكذا كثيرة جدا. ولذلك أن الله سبحانه وتعالى يتكلم عن الضبط في الوقت والضبط في المكان، يعني الضبط في الزمان والمكان، وأن هذا الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق هذا الشيء، فخلقه في وقت مدقق معين. إذا بغوا الناس يستفدوا منه خصهم ياخذوه في ذاك الوقت اللي يخرج فيه. يعني لا أحد تكلم عن فصلية ولا موسمية المواد الغذائية قبل مني، لا أحد. أنا أول واحد تكلمت على فصلية المواد الغذائية. الآن كل شيء بدأ يتكلم عن الموسمية. الحمد لله نحن لا نريد إلا وجه الله جزاء. يعني الآن كل شيء الحمد لله الناس ولاو يتكلموا على الفصلية، وهذه الموسمية تكلمت عليها أنا في 1992 وليس الآن. ومع ذلك الناس هذه يعني كيف ما كان الحال، فكما قلت أن الغرب خلع العالم بالاعلام القوي ديالو، ولا ملي كيقول شي حاجه كنصدقوه 100%. وليس كل الاعلام الغربي صحيح، ليس كل الاعلام الغربي صحيح. اقولها مرتين. يعني لماذا؟ لانه ما عندهم واحد الاستراتيجيه في الانتاج واستراتيجيه ديال المنتوجات خصهم يدخلوها في العالم، فكيقووها اعلاميا وكينشروا علوم بحثها وكيديروا سيمينار يعني مقويين علينا في هذه المسائل. هذاك الشيء باش يجعلوا بحال مثلا الاسباناخ. الاسباناخ خلونا ناكلوا الاسباناخ يعني غير بطريقه الكرتونات السينمائيه. يعني في السينما كانوا كيديروا واحد الكرتون ديال بوبي كيشرب هذاك اللي كياكل هذا. نعم. فهذا هو المشكل اللي خلاو غير بطريقه بسيطه خلونا يغيروا لنا الاستهلاك ديالنا. نفكروا بان الاسباناخ فيه واحد القوه. نعم. ولكن ملي كتقول النساء دابا كيمشيو يشريو السبيناخ عاد بالهم راه ما عرفتش شنو شراو فعلا. وملي كتقول بان البطاطا الحلوه هي 5 أضعاف احسن من الاسباناخ، ماشي البطاطا الحلوه، الاوراق ديال البطاطا الحلوه، الورق ديال البطاطا الحلوه 5 أضعاف احسن من الاسباناخ. فمن يصدق هذا؟ او مثلا الفرجل اللي كنتحدثوا عليه. احنا كنا كنقولوا عليه لا كرامه لنبي في وطنه. فالناس خاصهم يعرفوا يخدموا بهذه المعلومات، لان الحمد لله عندنا علماء يعني أبناء الوطن اللي كيعرفوا المناخ المغربي ويعرفوا الإنتاج المغربي ويعرفوا المسائل ديال المغرب. فطبعا العلماء ديال كندا كينصحوا الإنسان الكندي، العلماء ديال ألمانيا كينصحوا الإنسان الألماني. يعني ما يمكنش أنا نمشي لألمانيا ونصح الألمان باش ياكلوا، ما يمكنش. ما عارفش أنا العادات والغذائية ديالهم، ما عارفش كيفاش. ما يمكنش كذلك باحث من هذه الدول يجي للمغرب يوري الناس ما ياكلوا. ولا كنلاحظوا على أن واحد الوقت كان كلية الطب كانت تستضيف أساتذة من هذه الدول، يعني بزعم على أنها الدول متقدمة، وراه جايبين واحد الأستاذ كبير عظيم. نعم هو أستاذ كبير عظيم، ولكن في بلده ملي كيجي كيقرر يعني هنا الأطباء ديالنا كيبدا يتكلم على النقانيق وعلى الأجبان، وكيبدا يتكلم على أشياء اللي عندهم هما لي بلا كويزيني ولي كور دو سيليري اللي عندهم هما لهيه. فالطبيب هنا كيبدا يقرا لي كور دو سيليري، ما عرفش انا غيش غيدير بها، ما عنده ما يدير بها. فهنا اللي خص العلم يكون علم ديالنا ديال مالي اللي حنا ان شاء الله في هذا الوقت ان شاء الله يكون خير. ان شاء الله يكون خير. اذا دكتور ناخذ اخر مكالمه في هذا اللقاء. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. الاسم الكريم؟ هذه زهام من كناس. نشكركم على البرنامج. نعم. بارك الله فيك. جميع الطاقم المساهم في هذا البرنامج. لكن كنت نسول على قضيه السفرجل بالنسبه للناس اللي مرضى بالامعاء، واش هو سهل الهضم؟ هذه من جهه، ومن الجهه الثانيه كنعرفوا انه مكون زايد من المواد صحيه. يعني واش فاش نغسلوه او نطيبوه واش تيفقد ديك المواد ولا تبقى على نفس المواد؟ نعم.
نعم إذا جزاك الله خيرا. شكرا لك. جزاك الله خيرا. لا السفرجل المعسل لا ينفع. إذا ستعود لما قلته في بداية البرنامج. السفرجل المعسل لا يعطي النتيجة مثل السفرجل الطبيعي الطازج اللي كيطحن مع الماء. فحتى المذاق ديال الناس تبدل، ما تلاوش الناس يقدروا على الخبز الحامض، ما تلاوش الناس يقدروا على الحموضه ديال السفرجل، ما تلاوش الناس يقدروا على الخضره بحال لفت البيض بحال لفت الصفر بحال لفت المحفوره، ما تلاوش الناس يقدروا على هذه المنتوجات هذه، ولكن كيقدروا على بطاطس مشويه فريت، وكيقدروا على اشياء هكا، على البيتزا وعلى اشياء هكا. علاش؟ لان المذاق ديال الناس تبدل تغير. فهذا ما شاء الله الانسان كان من قبل كان كيقبل هذا المذاق القوي في الطبيعه، وكل الاشياء اللي عندها مذاق قوي اللي ما كيقبلوش الناس هي كلها اشياء صحيه واشياء نافعه، منها السفرجل. من الناس ما يقدروش على المذاق ديال السفرجل، ما يقدروش على المذاق ديال البطاطا القصبيه. هلا يعني ها المشكل. البطاطا القصبيه ممكن يطحنوها الناس مع الماء وتشرب خضره، غادي نتكلموا عليها ان شاء الله في هذا الحلقه، ولكن شكون اللي غادي يقدر ياكل هذه الاشياء هذه؟ فهذه السيده هذه من الاحسن السفرجل كما قلتي ما يخضروا به كخضره عاديه، اما يطيبوه في الماء ويطحنوه كشوربه، يتطحن في الماء ديالو كشوربه غادي يضيعوا الانزيمات ماشي مشكل، والا يتطحن مع الماء طازج هكذا خضر طازج ويتشرب. من الاحسن الناس اللي عندهم اعراض واللي باغيين ياخذوا النفع ديال السفرجل، اللي عندهم مشكل في المعده واللي عندهم مشكل في القرجوطه ديالو يعني في الحلقوم ولا في الاسوفاج، في هذه يعني في ياخذوا على الريق كما جا في الحديث ديال الرسول عليه الصلاه والسلام، ولا عنده ارنيه طال، ولا اللي عندهم مثلا ديك المعده مفدوعه ديالهم عندهم يعني تقيؤات ولا اشياء. من الاحسن كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم اما ياكل سفرجله في الصباح، اما يطحن سفرجله مع الماء يشربها، ولا جوج طحن سفرجله جوج. المغرب الحمد لله عندنا سفرجل والوقت ديالو، وعندنا ما شاء الله عندنا انواع ديال السفرجل جيده احسن من الانواع اللي كاينه في فلسطين واللي كاينه في الاردن وفي سوريا. يعني الانواع ديال السفرجل المغرب ما شاء الله ما كاينش نوع واحد، لا تقريبا عندنا 3 انواع، ولكن هي يعني نفس الفصيله يعني السفرجل. والشجره ديال السفرجل ما كتطلب والو، ممكن الناس يغرسوها في يعني في اللي عنده حدا الدار ديالو ولا حاجه، ممكن الناس كلهم يغرسوا السفرجل. والمناطق اللي كينبت فيها السفرجل كلها كل شيء المناطق المغرب ينبت فيها السفرجل ما عندناش مشكل. ولكن ما شاء الله انا هو المشكل اللي تلقاو فيه بعض الاحيان دكتور كاين داك الدود لداخل. بالعكس هو ملي كيكون الدود عاد جيد، لا في التفاح ولا في السفرجل ولا في اي شيء، حتى في المشماش ملي كيكون الدود يعني على ان هذيك الماده حيويه، ان ما فيهاش مبيدات اللي قضاو على هذيك الدوده هذه. ولا حتى الفلاحه حتى المنتجين ما يخافوش على السفرجل لانه ما كيتصابش بحال الاشجار الاخرى. يعني السيترون كنعرفوا حنا هذا الحامض، السيترون والسفرجل الشجره ديالو قويه جدا تقاوم، ما محتاجاش الادويه اكثر منها الرمان والهنديه. كاين بعض الفلاحه بداو تيعالجوا الرمان، لان الرمان الا بدا تيتعالج غادي تصاب بامراض. بعض المناطق بعض النواحي بحال بني ملال ولا بداو شويه كيقلبوا على علاجات للرمان. هو الفلاح ديما كيقلب على العلاجات، ما عرفتش علاش كيقلبوا على العلاجات ديال الاشجار، ما عرفتش علاش هاد الفلاحه كيقلبوا على العلاجات، لا اله الا الله. فهذه الاشجار الا خلاوها قاومت بنفسها هذه الامراض الجرثوميه اللي منها بعض الفطريات ولا بعض الاشياء، كتعطي مردوديه واحد العام ربما تعطي مردوديه ناقصه، ولكن العام الثاني غادا تكتسب حتى هي مناعه. حتى النبات خلق الله سبحانه وتعالى عنده مناعه وغادي يعطي منتوج اكبر. حال ملي كان الجراد ملي كان كيجي المغرب، ماشي غير المغرب كاع دول العالم كيجي لها جراد. هذاك الجراد كان عنده واحد الدور ايكولوجي، واحد الدور بيئي هائل. مع الاسف الشديد اننا درنا حرب، واحد الحرب العالميه الثالثه على هذا الجراد، وهو من الاصل ديالو عليا. علاش؟ لان ما يقدرش الفلاح يسمح في المنتوج ديالو لمده سنه. هذاك الجراد شنو كان كيعمل من قبل؟ ملي ما كانوش المبيدات ديالو، والمبيدات ديالو دابا راه باقا في التربه، لان المبيدات ديال الجراد كتبقى 50 عام في التربه وما تمشيش لانها ماشي سهله. فهاد المبيدات ديال الجراد ما كانش معروفه من قبل. كان الجراد كيجي يمر على الاخضر واليابس، كان كيلقح الشجر في هذا البروبيوتيك ديال يعني الجراد عنده واحد الدور. نعم كان كيلقح الشجره بيولوجيا، كيعطيها واحد المناعه يعني ضد الامراض الاخرى. كان كيلقح الشجر ملي كياكل ديك الورق وداك الثمار، كيلقح الشجره كتعاود تخرج فروع جديده واشياء جديده قويه. كان كيلقح الشجر، وكان كيسمد الارض، كيدير سماد في الارض. في البراز ديالو ملي كيكون غادي كيطلقوا في الارض، وهذاك البراز ديالو في الارض هو اللي كان كيزيد في خصوبه التربه. المنتوج المردوديه بعد الجراد كانوا الفلاحه ديما كيلقاوها بانها مضروبه في 3. المردوديه ديال العام اللي بعد الجراد كانوا الفلاحه كيصيفوا دائما، كانت معروفه هذه في المغرب ولا يعني. فهو عنده دور ايكولوجي، عنده دور بيئي هائل. ولكن مع الاسف الشديد احنا دابا الكيمياء، نحن في عصر الكيمياء غلبت علينا،
فالان بدينا كنضربوا هذاك الجراد بالمبيدات الكيماويه، كنقضيو على الجراد كيبقى لنا واحد المنتوج ناعم، ولكن كنلوثوا البيئه بالمبيدات، وكان يعني كنولي بالضرر اكثر من النفع ديال هذه الاشياء هذه. وعلي انت هي داخله في استراتيجيه، لان كتدخل حتى يعني هذه كتدخل حتى الامم المتحده باش يعني تحمي بعض الدول من هذا الجراد اللي هي دول ساحل، يعني والجراد كيجي من تحت المغرب، كيجي من تحت الجراد هذا. فهذه الاشياء اللي خصنا نعرفوها، ان الطبيعه فيها كل شيء جيد، غير نتعاملوا مع الطبيعه. لان لا واحد الماده مثلا الصفرجل غادي نجيبوه جيد، الشجره ديالو غنسقيوه بالماء، غادي يعطينا ثمار جيده، غنجيبوا ذاك الصفرجل ذهب فاكهه ذهبيه، غادي نجيبوها للدار وغنبداو نزيدوا عليها السكر ولا نعسلوها ولا نديروا عليها. يعني هنا فين خاص النساء جزاهم الله خير خاصهم يفهموا هذه القضيه هذه، ان لا جبتي واحد الخضره ثمينه ولا واحد الغذاء ثمين، على الاقل تخليه قريب للخلق ديال الله، قريب للطبيعه شي شويه. هذا الشيء اللي كاين. وشوف الانسان البدائي علاش كان صحيح وكان يعني قوي جدا، وكان عنده كان كياكل الطازج، وكان تياكل الطبيعه وما كان تيغير فيها حتى شي حاجه، اللي خرجت من الارض كياكلها. هذا علاش كان دابا الانسان غير هذا حتى السلوك ديال النبات تغير، والسلوك ديال الحيوان تغير. طبعا ملي النبات ولا خرج من الموسم ديالو، الحيوانات خرجت من الموسم ديالها، التغذيه ما بقاش الانسان يعرف وقتاش ياكل اللحم، وقتاش ياكل السمك، وقتاش ياكل الذره، وقتاش ياكل الشعير، اللي ولا كيخرج للسوق اللي لقاها كيجيبها، ولات عنده واحد نمطيات العيش هي مستقيمه، يعني بحال داكشي اللي كياكل في اكتوبر، بحال داكشي اللي كياكل في شهر 6، بحال داكشي اللي كياكل في 12. هنا لا التغذيه كتغير مع المنازل. العرب كانوا كيتغداو على المنازل، كل 7 ايام كيغيروا الاكل ديالهم، المنزله فيها 7 ايام حتى 12 يوم. والعرب كانوا هم سادات العالم في هذا الشيء ديال المنازل، وهذا الشيء ديال الفلك، وهذا الشيء ديال التوقيت. والفلك كان تيدخل حتى في علم التغذيه، اللي كيدخل واحد المنزله كيقول لك هذه المنزله مثلا ما كيتكالش فيها هذه الحاجه هذه. وهذه الآن دابا مع البرمجة ديال الجسم اللي خلقه الله سبحانه وتعالى، ليس هناك دولة راقية في هذا العلم وما تقدرش عليه إلا علماء العرب. غير خصنا نعاودوا نرجعوا ندونوا هذا الشيء، وخصو يعاود يدرس في الجامعات. دكتور، بقات لنا 5 ديال الدقائق لختام البرنامج، فكنتمنى انك يعني تعطينا واحد التلخيص اللي ما قلناه عن السفرجل باش الناس يستافدوا اكثر وياكلوه في وقته. واش ممكن اننا مثلا نخزنوه في المجمد وناكلوه مثلا في الشهور المقبله؟ اكيد ممكن، علاش لا ممكن. يتقطع ويتهيئ ويدار مثلا في واحد، يلفوه في واحد الورق، يديروا الورق عادي، يديروا البلاستيك، ما يعملوش في البلاستيك مباشره. مشكله كبيره هذاك البلاستيك. اما في ثوب، لا يلفوه في ثوب زيت، يلفوه في ثوب عادي، يعملوه في ديك البواطه ولا يعملوه في كيس بلاستيكي، باش ما يكونش الكونتاكت، باش ما يكونش متصل مباشره مع البلاستيك. هذا يعني السفرجل من الناحيه حاليا يعني قلنا كل شيء، ولكن ما قلناش واحد الحاجه مهمه، لان عندنا شريحه ديال المجتمع فيها ناس كثار، يعني كاين الكبير كاين الصغير، كاين اللي رياضي كاين اللي ما. الرياضيين كنعرفوا بان النصيحه الطبيه العالميه هي الموز. هي الموز هو عكس ان الرياضيين خص لا الناس ديال التنس ولا ديال الفوتبول ولا ديال كره القدم، او مثلا الرياضات الاخرى كالكاراتيه وكالجودو. انا شريب العصير ديال السفرجل بعد الرياضه، ممارسه الرياضه، هو كيرجع للجسم الاملاح المعدنيه اسرع من الموز. عجيب. لماذا؟ لان الموز فيه بوتاسيوم، السفرجل فيه بوتاسيوم مزيان القلب، والسفرجل فايت الموز بالاملاح الاخرى. اذا كيكون واحد فيتامين بي مع فيتامين سي مع البيكتات، وفيه 4% بروتين. يعني وعلاش دكتور قاطعك نخلطوا السفرجل مع الموز؟ لا ما يمكنش. سفرجل مع ماء معدني ويعطيوه الرياضي ابدا. لا باش ما نبقاوش يعني هما الناس عليين هذاك البنان عنده واحد اللون اصفر وكيجلب الناس، وعنده ديك الرطب وكياكل هذا فقط. علاش؟ لان طبعا الاكل ديال الموز ماشي هو الاكل ديال السفرجل. ما يقدر ماشي بحال الفرق. الموز ساهل ورطب مزيان دغيا ياكل، والمذاق ديالو جيد، وعنده واحد النكهه في اما سفرجل ما يقدرش. ولو كان هاد يعني الرياضيين فقط كره ولا مثلا دوك الرياضات الفرديه كما قلتي الكاراتيه ولا حاجه اللي دار مارسي، ولا بحال مثلا الناس اللي كيديروا تنس ولا اي رياضه، ولا حتى الفروسيه ولا حتى الدراجه، بحال هذوك الناس اللي كيديروا الدراجه، لان الدراجه هي الرياضه اللي كتكون طويله. الدراجه ملي كيكونوا مثلا شي مسابقه كيكونوا 4 سوايع و6 سوايع، كتكون طويله ماشي بحال يعني هي اطول الرياضيات
الرياضيات هي الدراجه. يعني حتى الفروسيه ما طويلاش، الفروسيه عندها 15 دقيقه، بعض المرات كتمشي حتى ل 20 دقيقه، ولكن الدراجه راه كيمشي مولاها حتى ل 4 سوايع و 6 سوايع. يعني عنده واحد من بعد ما يريح ويرتاح يشرب عصير صفرجل جميع الرياضات. لماذا؟ لان هي فيها شويه لازوت بروتينات وفيها بوتاسيوم مرتفع مع الاملاح المعدنيه خصوصا مونغانيز مغنيسيوم اللي كيعطي طونوس ديال الميسكل ديال العضلات. ثم فيها فيتامين سي، ونعرفوا بان فيتامين سي بالنسبه للرياضيين هي جيده، علشان الفيتامين سي كيعطي طونوس. هذا الملخص اللي غنقول هو ان كل الاملاح المعدنيه كاينين في الصفرجل. فيه مكونات بحال البيكتات، مكون البيكتات كيتجمع مع الحمضيات العضويه اللي كيجمع هذاك الميسكل، هذيك النسيج ديال الجهاز الهضمي من الفم حتى المستقيم. ثم انه كيغسل هذا الجهاز الهضمي وكيضمد الجهاز الهضمي خصوص النزيف، كيقي من النزيف الدموي الداخلي اللي كيكون في الجسم. ثم الناس اللي عندهم مثلا مشكل من الكونستيباسيون، يعني من امساك حتى الحريق في المعده، ولا اللي كيرجع الماكله، خصوص الناس اللي كيرجعوا الماكله اقولها مرتين، اللي كنسموها بالفرنسيه يعني عندهم ارنياطال، هادو يتناولوا العصير ديال الصفرجل بكثره، يحاولوا يستافدوا منه ان شاء الله. وحتى الناس اللي باغيين يعملوا كلينس، اللي باغيين يغسلوا الجسم ديالهم، بحال اللي عنده مراره عامره ولا اللي عنده اشياء هكذا، فهو كيدخل في الديتوكس، كيدخل في الكلينس. اللي بغى يغسل الجسم ديالو ياخذ تناول عصير الصفرجل مع الماء باش يكون طازج، لان ملي كنطحنوا مع الماء كيكون طازج، كنستافدوا من الانزيمات. واللي عنده حموضه شويه ناقصه في المعده يتناول هذا الصفرجل اثناء الاكل، مع الاكل ماشي يعني مع الاكل، باش يسهل الهضم ديالو، باش يزيد، لان هو فيه مكونات غذائيه كيلعب الدور ديال مغذي ومسهل للهضم في نفس الوقت. يعني عنده هذا المزيه. اذا غادي ننصحوا حتى مخرجه البرنامج ايمان مزاحم، اللي هي طبعا الدكتور الا ما كانوش كيعرفوها المستمعين، بطله في الكاراتيه. فازت السنه الماضيه بواحد الميداليه فضيه، يعني لعبات مع واحد الابطال دوليين، وكانت هي طبعا من الفائزات. غنصحوك تاخذي عصير الصفرجل. حتى الرياضيين المغاربه ملي يمشيو يسافروا لشي دوله في شي تظاهره دوليه، خاصهم يوريو القوه ديالهم في كل شيء، يبقاو ياخذوا عندهم منتوجات مغربيه يديوها معاهم في الطائره، يديوها معاهم. نعم باش يقولوا اللي ما عندنا في المغرب الصفرجل وعندنا طرقنا في العيش. ما يبقاوش مخلوعين من هذا العالم، لان خاصهم يوريو القوه ديال المغرب في جميع الاشياء، حتى في اللبس ديالنا، حتى في اللباس اللي كيمشيو لابسين خاصهم يلبسوا لباس مغربي عريق طبعا باش يمثلوا الدوله المغرب.